معليش اللي جانا. السلام عليكم. وقفه هذه هي السلام. سلام سلام. Coucou les filles. عاش من شافكم وعاش من سمعكم. طلعوا لي هنا في ال live، توحشتكم اخواتاتي، غيبت عليكم، خليتكم تريحوا شوية. رمضان كل يوم انا خرجت لكم، كل يوم كل يوم كل يوم. هيا زيد تاني مور العيد، لا الا خلو روحنا عزاز شوية، الا نخلي هكا شوية تاع vide باش تحسوا باش توحشوني. ماشي غير صح. ساره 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 BRH، وين طاقيتيني دروك التالية هذيك؟ راكي sûre destination هذيك تاع عام عام، ما تخلعينيش. ما تشوكينيش. دارين coucou ma chérie، la perla ليندا، ça va عمري؟ شيرات كي راكم؟ توحشتكم اقسم بالله العلي العظيم لا توحشت ندير live ونبان لكم وتكتبوا لي ونهضروا. Vraiment vraiment توحشت هذا الشيء. على السلامة. وينك؟ راني غير هنا حبيبتي، والله لا راني غير هنا، غير قاد repos ما نكذبش، parce que انا j'ai vraiment fait une pause de ouf. ريحت راحة parce que تعبت بزاف في رمضان البنات، ريحت راحة اكثر من اللازم. ايوا صاي ريحت من بعد كينا c'est bon. Coucou nouveau départ، ça va ma chérie؟ قيساش تبلعوا اليوم؟ دوك نبلعوا، غير راني بغيت نتوقت مع خواتاتي، هذا ما كان. جيت نقول لكم ويا لا ساره ما نامنكش. عباكي خدعه الدل. انا وا بابي اسمح لي كوبيت عليك parce que راني دايرة live. اي صح باباي، سلام bye bye. يا الله. Bonjour مانيل، ça va؟ Je brade des robes de style turc si tu es intéressée pour les... مريم بعتي لي في ال privé ma chérie. هادي غايبة، يسلمكم الشيرات والهلا يغيبكم. Vraiment توحشتكم، vraiment تعجبني هدرتك. ميرسي شيماء، ربي يعطيك الخير ma chérie، الله يسلمك. Moi aussi bon ما نقدرش نعبر لكم à quel point راه عندي un manque من la discussion هكا معاكم، ندي ونجيب، تقولوا لي نقول لكم. والله غالب تاني ما كنتش قاده. نرجس ça va ma chérie؟ كي راكي العميره ديالي؟ ما كنتش قاده ندير لكم live parce que كنت ندير راقده كاع la journée la nuit كلشي، كنت غير نرقد ونوض نرقد ونوض. هذا وين الحمد لله خديت نفس وعاودت فطنت. J'ai repris ان شاء الله le travail، on a repris depuis dimanche رانا حالين، mais انا هذا وين بديت عاودت وليت. Sinon جيت نلونسي لكم quelques nouvelles ونطمن عليكم وتطمنوا عليا. انا تاني توحشتك نرجس، توحشكم كاع والله العظيم. كلش top عمري، merci beaucoup الشيرات. Bon الشيرات بغيت نقول لكم باللي راها دخلتنا سلعه تاع العيد الكبير ان شاء الله بربي، وتاع الصيف وتاع بلاج. راه كاين بضاعة vraiment ما شاء الله. غادي كي توصلني باذن الله la semaine prochaine غادي ندير لكم des lives، parce que un seul live ما غاديش يقدني، ما غاديش نقد. Sinon غادي الا درت un seul live غادي ندي فيه 12 تاع وقت. الله يبارك، راه عندنا بزاف صوالح. دخلت لكم les mules، دخلت لكم les sacs، دخلت لكم les sabots، les sandales تاني تاع عريسات، parce que هاد la saison je la vois beaucoup plus نخدمو صوالح soirée. Donc جبت لكم صوالح pour soirée، même تقدري تلبسيها ماشي عروسه، pour soirée تخرجي بها عرس et tout. والعرايس تاني يقدروا يتصدروا بهم. راني جايبت لكم plein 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 de trucs. راني جايبت لكم les maillots de bain، les paréos تاعهم. المهم راني جايبت لكم صوالح ان شاء الله y aura plein de surprises. ما نقولش كاع راني جايبه، mais غادي تشوفوا. عطيتكم غير لمحه باش اللي بغات تشري ولا تقارع على اختها، فهمتوا؟ اللي راها باغي تشري وتوجد من دروك ما تروحوا ni هاك ni هاك. Ça y est، نتوما تاوعي على اسمي، ما نقبلش وحده فيكم تزقزاقي لي كو شايفين. Les burkini ان شاء الله bien sûr oui. على سلامتك، الله يسلمك حبيباتي. سلام، كي راكي لاباس؟ الحمد لله والله très bien عمري. سلام اختي، جلابه خفيفة تاع الصيف داخليني كلش الشريرات. عندك قش top؟ dommage بعيده، كاين توصيل عندي ma chérie، توصيل عندي à domicile وعندي même خارج الجزائر. توحشناك مع جديد. Bien sûr. ما تدخليش كيمونو؟ كيمونو de quoi؟ Genre cardigan ولا كيمونو تاع دار؟ جات عندك اختي قالت لي الله يبارك حسن الاستقبال والظرافه، ربي يبعد عليك. امين ma chérie، مرحبا بك وبها وسلمي لي عليها. شوفوا البنات راهم داخلين لنا صوالح vraiment، شنو غادي نقول لكم. شوفوا le boom de la saison، هاد la saison غادي نبدوها في رحبه ان شاء الله يا ربي. وكما عودتكم باللي اختكم تلقوا عندها جديد، وانا وين ما راه جديد راني انا، وين ما راني انا راكم نتوما، بالسيف عليكم. خممت لكم في un peu de tout، في un peu de tout. راني جايبت لكم les robes soirée big size، vraiment المرا اللي تكون vraiment كاملة تاع بصح forte de taille من طول ولا من عرض. راني جايبت لكم des robes soirée، ماشي vraiment soirée، كي نقول robe soirée ماشي تاع تروحي تتعرسي بها ولا ما كانش، تقدري تلبسيها في anniversaire، تقدري تلبسيها في زعما في القصعه، تقدري تلبسيها في une fête، un dîner، فهمتوا؟ بصح شوالا تاع مناسبات. راني جايبت لكم des robes chauve-souris كيما اللي كنت نلبسها في رمضان. شفتوا اللي كنت نلبسها في رمضان الا تعقلوا، هذيك chauve-souris كيما هكا بصح en deux pièces. دوك نفكركم بالموديل، تعقلوا العام اللي فات جبت لكم موديل جبته ميكي ماوس وكاع وميني ماوس. يا بنيتي توحشناك وتوحشنا جديد. الله يسلمك عمري، توحشك الخير. انا تاني توحشتكم والله. Voilà عمري ما عندي وين نروح jamais. Ça y est تابعي. اتهلاي في اختي، شريت من عندكم une robe في رمضان وما جاتهاش، رجعتها، ماذا بيكم تتهلاو فيها تبدلوا لها، حنا من الشرق. زينوبه لا سمحي لي، لاج من رمضان والله je peux pas faire d'échange ma chérie. من رمضان راه حي وميت ها حبيبه. مرحبا توحشناك moi aussi ma chérie. شوفوا البنات à propos des retours، غادي باش نكونوا متفاهمين. انا كي تدي حاجة وتجيبيها لي غدوه ما غاديش تضريني، راها في وقتها تنباع. صح باش تجيبوا لي صوالح عندك un mois من شريتيهم عليا ما نقدرش، غير سمحولي. هي قبل ما تشري كونك sûre، sois sûre de ton achat. حنا ما نقلقوش les clientes وما نحتموش عليهم وما نسيفوش عليهم. وقيسي اختي وعاودي وبراحتك وصوري لها، وتبغي كاع عبريها بالمتر نعبروها لك بالمتر، mais تديها après un mois شوفي un retour désolée، غير عذرونا وسمحونا و essayez d'être compréhensive. ديري روحك انت في بلاصتي وهذا ما كان. انا دروك غادي نخليها عندكم، ديري روحك انت مولات الشيء، مولات الحانوت، وانا جيت نبدل لك وشوفي لا تساعدك. وهذه هي. انا غادي نتفرج، لا عجبتني الحية حنبوك تجيبيها لي انتي ولا يسرا، parce que غير العقيد ماشي problème عمري، جيبها لك ولا بغات مش عاقلة تسكني جيبها لك. غادي نقول لكم بلي hors territoire national وعندنا التوصيل الشيرات même خارج الجزائر ويجيبوها لك. Ça y est نوصلوا مع DHL. Ça y est البنات، madame Prestige top، merci ميرابيلا، ميرسي عمري. سما الشيرات قلت لكم باللي راني ناكد لكم، كي نقول لكم ناكد لكم راني vraiment ناكد لكم البنات على هاد l'arrivage اللي راه جاي ان شاء الله باذن الله. Top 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 du top. راني فرحانة وراني قارع لهاد l'arrivage تاعي avec impatience. سلعه رمضان وما تقلقش عليها كيما هاد السلعة والله العظيم، parce que على نعرف بلي في رمضان كلي تكون تدخلنا كي باغي نفهمك genre ما عندناش، عندنا la charge on peut même pas exposer هذيك la marchandise. كيما يلزم الحال. انا ماذا بيا باش نلبسها ونحدوها ونلبسوها لكم تبان mieux، حاجة كي تكون ملبوسه تبان خير et tout، فهمتوا؟ بصح رمضان عندنا une surcharge، ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يزيدكم ان شاء الله ويقويكم ويكثركم عليا، et ça fait vraiment plaisir، mais le seul souci c'est que ما نقدوش ن expos وها convenablement، ما نقدوش نبينوا السلعة كيما هي. زعما هذاك le live ما يعطيهاش قيمتها تاع بصح. كونوا حاطين، تكون عندنا بزاف صوالح محطوطين، الخرده منا غير نرفدو ما مكرفسين، genre ما تبانش comme il faut. Dommage، à chaque fois نجي ما نلقاكش. شتي عمري، ولا انا بروحي ما نقعدش بزاف، انا غير في رمضان نقعد في الحانوت الشيرات، mais في الفطر شويه، surtout beaucoup plus الصيف. وين تدخل حبيبه؟ تدخل ان شاء الله يا ربي، نقولوا lundi mardi، شوفوا يا mardi ان شاء الله يا mercredi نحطها لكم، soit mardi soit mercredi، واحد من هادو زوج ان شاء الله يا ربي. باينة باللي تعدل خطراش بزاف بزاف بزاف. مروه سلعه تهدر من كل شيء زعما، ودخلت لكم une quantité وبزاف. الحاجة اللي عجبتني c'est que j'ai différencié، genre بدلت لكم les styles، جبت لكم كاع les styles، جبت لكم البام باللعبة محلول، talon محلول، talon باللع، تاع les couleurs simples، noir، transparent، doré، بهم les pochettes، بهم les sacs، كلش. راني عارفه سلعه fort، راني انا ومقارع، والله غير توحشتك parce que نعرف تجيبي غير السم، غير حاجة classe. Merci عمري داليا دولي، merci ma chérie، مرحبا بكم. C'est un plaisir pour moi اللي عندي des gens يشهدوا عليا ويشهدوا على سلعتي ويبغوني و ils m'apprécient bien، même انا je vous adore، نبغيو هذه حاجة نفرح بها نفتخر بها. Merci beaucoup، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. مريم قلت لك بحثي لي حبيبه في الاخر في ال privé. C'est pas normal si on achète quelque chose, c'est bon. Le retour après un mois, désolé, c'est n'importe quoi. Quoi de neuf ma chérie pour l'été؟ حاجة منيرة يسلمك عمري. منيرة انت صاحبتي normalement، خد دليل قولي لي oui ou non. Ça va، merci beaucoup pour le commentaire. Ouais، c'est pas logique. دروك un mois فيها حي وميت. Un mois تقدي تكوني لبستيها وغسلتيها وعاودتي لبستيها وزاد اختك تلفتها عليك وتقطعت، لا ماشي هكا. Soyons logiques، انا تاني عاقلة معاكم و je suis gentille avec tout le monde، mais après il y a des limites، faut pas les dépasser. كاين حدود في العمل والمفاهمه مليحة. كي تجي تشري اختي قيسي براحتك، حنا عندنا cabine d'essayage، essaye بالراحه، ولو تقيسي لي حانوت complet وتخرجي بلا ما تشري ما ن déranger ش منك، parce que هذا هو البيع والشراء، ما نقنطوش حنا من les clientes و normal، هذا هو la vente، c'est comme ça que ça se passe. بالك سبحان الله قستي كلشي، كلشي ما جاكش شباب، ما عجبكش كلشي، ما جاكش كيما تبغي، ولا كلشي ما جاش قدك، بالسيف تشري ما تشريش. قيسي كلشي، تلقي حاجة جات قدك وبغيتيها ديها اختي بصحتك، mais باش تشري شري تعقلق ولا تقيسيها وتعجبك هنا après تديها après un mois تضرب لك في راسك تردي لي، non، c'est pas comme ça. دوك جيت صورتي لهم موديلات؟ Non ma chérie، قلت لهم بلي جبت لكم des modèles واني جبت لكم سلعه جديدة ان شاء الله، un nouvel arrivage يدخلنا la semaine prochaine. C'est beau. S'il vous plaît بنتي، le rideau اللي راكي دايراتو جيبي منهم، عجبني وكاع صوالحك شابين. ام زهره، merci ma chérie. Sinon ال rideau مخيطات، ماشي هذا راه بصح على شينه بالمقلوب، هو en vrai il est plus beau في la face تاعه. يا الله سلام. او فريال، ça va؟ عاش من شافك حبيبه. سلعه classe، merci حبي. سلام اختي، ما عندكش caftan mère et fille؟ Non، mère et fille pour le moment non، mais بالك ندير لكم mère et fille. باغي تدخلي الخمارات ان شاء الله، غير الشحن تاع دبي اللي راه دايرها بيا. الشعب تاع دبي vraiment ça m'a saoulée. هاد الخطرة عياوني مع الخمارات وكاع، vraiment دخلتنا غير الملايه هاد العام، الخمار قليل بالبزاف. ان شاء الله on espère منا للقدام يدخلنا. غير قولي لنا parce que باغي نجي من بعيد وجيبي لنا grand. راني جايبه اختي les tailles، راني جايبت لكم ثاني des robes de soirée، robes d'hôtesse، des robes d'hôtesse و des robes midi و des robes تاع خرجه simple، تاع عشاء، تاع حاجة genre simple. راني جبت لكم صوالح simples، راني جبت لكم صوالح سواري، راني جبت لكم صوالح تقدروا تلبسوهم في البحر ولا برا ولا، فهمتوا؟ راني جبت لكم une variété، يعني مخلطه. صاي البنات، راني جبت لكم les tailles ثاني، ما تخموش كاع في les tailles وفي les pointures. راني جبت لكم les sabots، les mules حتى ل 42، وندير معاكم ال live le jour اللي تدخلني السلعه، قبل ما نحلها تحلوها معايا. فالشيرات سلعه top mais trop chère، dommage dommage حبيبتي، الحاجة كاع top تجي chère. هادو زوج كلمات يجو متلاصقين. كاين les robes تاع حجاب، les robes تاع حجاب normalement ما كانش، normalement ما كانش، mais بالك دوك نشحن منهم، بالك دوك نزيد نلحقهم à la suite تاع صوالحي peut-être، si ça vous intéresse bien sûr نجيب لكم. وين الحانوت؟ وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or. Oui ma chérie، c'est moi، ça va حبيبتي؟ راكي غاية منيره؟ صحة عيدك، لا بغات en retard من نقولها لك، انتي عزيزه عليا. بصح ديري مع المساكين، صوالحك شابين بصح غاليين. امل بان ندير مع المسكين، مسكين كون نحسبها له براس مالها وتجيه غالي، فهمتيني اختي؟ هادو صوالح هما غاليين، ماشي انا راني نشريهم رخاص ونديرهم غاليين وكي يجي المسكين نحسبهم له رخاص، معليش نغمض عين حل عين. Non، هادو à la base كي تشريها من عند المصنع هو يبيعها لك ب prix، كون نعطيها لوحده قليله نقولها يعني غادي نحسبها لك براس مالها يجيها غالي، فهمتي؟ Donc الوحدة soit تكوني قليله وتلمي تلمدي شوية تاع دراهم وتشري حاجة وحده وشابه، خير من تروحي تشري 20 حاجة تاع 100,000 و 100,000 و 80,000 après تقطع لك. لمدي وشري حاجة شابه تبقى لك de bonne qualité. هادي par rapport اللي ما عندهاش، واللي عندها وتقلش روحها مرحبا بها، واللي ما عندهاش حنا اصلا on fait des prix، on fait des remises في قدر المستطاع bien sûr. ما نقدرش تاني انا نبيع براس مالي شيرات، انا نخدم على روحي باش je gagne ma vie، عندي كريا، عندي vendeuse، عندي، فهمتوا؟ Obligée ندير des prix وين ندي انا تاني un petit bénéfice. كي حلوة كي حلوة في العادات تدخلي القلب يا عمري. ميرسي حبي، ميرسي ندرة حواء، الله يعطيك الخير ma chérie. منال حوست عليك samedi ما كنتيش. انيسة BGD حوستي عليا وين؟ في الحانوت؟ C'est vrai كنت مريضه الشيرات، تعرفوا شمرت، تامنوش والله ما تامنوش شمرت، وليت غير نرقد ونوض ناكل نعاود نروح نرقد، نعاود ندوش نعاود نروح نرقد، غير هكا. كلي جاتني كي نفهمكم، ما كانت عندي aucune envie، ni باغية نلبس، ni باغية نخرج، ni باغية نماكين، ni باغية نشري، لا والو والو والو. وليت في خاطري غير نرقد وما نهدرش مع الناس، genre à part ma famille bien sûr. والله العظيم انا بروحي ديك la période فوتها ب façon bizarre، هذيك غير التعبير يعاود يولي عليك bien sûr. شفت لك حبيبه في ال privé على robe jaune ما رديتيش، وينها robe jaune؟ شي دوك نكملوا شوية هضره، انا باغي ندردش معاكم بالعربيه. دوك شوية نكملوا شوية تاع هضره، نوريكم les articles اللي كاينين. ماهيش باقيتنا حاجة كبيرة بصح نوريكم تشوفوا معانا بالك شنو يعجبكم. كاش صيفاوي بحراوي؟ والله العظيم مازال ما خرجتش، قلت لكم كنت في حاله repos، فهمتوا؟ كنت في حاله repos total، genre درت off لكل شيء. هذا وين بسم الله حتى لليوم باش خرجت. يعيطوا لي الشيرات يكونوا في حاجة يبغوا يسقسوني على حاجة نقول لهم ما تعيطوليش، قلت لكم راني راكده ما تعيطوليش، غير دخلتها غير قال. Mais الحمد لله ça y est، عاودت استعفيت والحمد لله يا ربي. منا ونروح نبحر، oui، بالك ندير لكم les lives et tout. اختي، شريت عليك بدعية fort، وصلتني كيما ال photo، ال cliente من ادرار. يا عمري، ça fait plaisir ma chérie، بصحتكم. بصح عقلوا فيها، مرسلتوليش les retours، راني زعفانه منكم. يا عمري، توحشنا يامات ال live. هدى نار، راني هنا ma chérie، راهم جايين غير les lives معايا. وين الحانوت؟ وهران العقيد، en face Palais d'Or. غاديك هادي السيمانة الجاية نكملوا الاختبارات ونفرغ لك، مرحبا بك. Justement، تما كي تكملوا الاختبارات نحط لكم السلعه، انا تكونوا لاهين معايا غير انا، ما كان لا تريفيزي لولدك، لا تحفظي لبنتك، لا والو، انا وبس. Bonsoir، ورينا البوتيك، سلعه top. Merci ma chérie، يسلمك. دوك نوريكم شوية سلعه. Les mules تاعك شابين، هادو Zara؟ Oh oui لينا، لينا، oui ma chérie. يا الله، واه هذه الهضرة اللي تقول فيها بصح. انا مداري نقيس بزاف صوالح عندها وما تتقلقش كاع مني. Obligé سيرين، تاع بصح. انا كي نهضر هضره والله ما نهضرهاش مجاملة ولا غير باش genre كلامسون، كيما لامسون attirer بها الناس وكيجو عندي نعاملهم autrement. Non، انا اللي كاينه نقولها تاع بصح. Vraiment انا نبغي les clientes. سبحان الله، des fois تدخل عليك غير وحده تحكي وت sympathiser معاك، طلع لك ال moral. الدنيا هذه ماهيش غير بيع وشرا ودراهم. سلام، توحشتك حنونه. ميرسي عمري، وبقات في خاطري خير. ما كاش، غنجيب لحبيبتي sans problème. سيرين، سيرين، مرحبا بك عمري. Même les prochaines fois تجي وتقيسي كاع الحانوت، ماشي problème كاع، مرحبا بك، فوق راسي وفوق عيني. الملايين تاع جاكوار؟ Non، ما عنديش ملايين جاكوار حبيبه. هذيك لي en face ماشي جاكوار، دوك نوريها لكم. غوب حجاب ما تدخليش؟ Oui، selon la demande، والله غير ندخل لكم، ماشي problème. الله يبارك، الطفلة اللي تخدم معاك الله يبارك، تهلي فيها. Obligé، انا كاع اللي يخدموا معايا كاع بناتي، نموت عليهم تاع بصح من القلب. ديريهم coucou غير من تما. Hi. J'ai acheté le sabot bling bling, la dernière paire et une robe CRS. Et c'est mon mari qui a payé. إذا شفيتي عليا. ايوا جيتي مع la promotion نيشان، ديتي sabot هذاك doré نيشان، شفيت عليك عمري. يا عاد تهليت فيك في السومه. هالشهدي شهدي ميرابيلا، قولي لهم اكدي على الميدي. هما نبغيش المبلغ، نبغي برود برود. Oui، اي نسيت كاع باش نقول لكم، زي فكرتيني فكرك باش هذا فريال. راني جايبت لكم واحد les robes midi تاع دار، oh là là كي دايرين. المهم ما غادي نشوقكم غير بهاد درتي، غادي نشوقكم، mais غادي كي تشوفوهم ما تامنوش. هذوك les robes midi اللي راني معودتكم عليهم، العام اللي فات خدمت لكم في الجاكوار، وهاد العام درت لكم تاع الساعه، الا تعقلوا، خدمنا موديل تاع الساعه، mais les motifs اللي هم داخلين فيه تاع خامسة بالعين تاع عين، بزاف بزاف شابين بزاف، و qualité تاعهم تغسلي وتعاودي. شوفوا، انا الحاجة كي تديها من عندي شيرات، غسلي وعاودي وما تخسر لكش. لبسيها هاد العام، تلبسيها العام الجاي، تقعد جديدة intacte. كيما انا دروك راني لابسه واحد la robe، العام اللي فات خدمت منها، j'ai gardé une pour moi. انا كي ندخل السلعة هكا par exemple ونلقى صوالح نقد نلبسهم، parce que انا ما انا جاية نبغي حاجة خفيفه، ما نبغيش حاجة trop رسميه، parce que انا ما نخرجش بزاف في المناسبات وكاع، تسمى ندي beaucoup plus صوالح اللي نلبسهم في يومياتنا، فهمتوا؟ Bien sûr كي يكون عندي événement ولا ندير روحي حاجة ثقيله، mais la plupart du temps نلبسو خفيف، حاجة تاع برايتو. ديتها العام اللي فات، شابه بزاف هادي. Même كون زعما هاد العام نلقى بلي elle est disponible عندهم في الترك، نشحن منها، parce que ما تديموداش، un modèle indémodable. صح، كي لبسها اليوم، تعرفيش عامل وحده سقستني عليها: و la robe تاعك شابه، من شريتيها؟ او la robe تاعك شابه، من شريتيها؟ تبان جديده، تحسبوا هذا وين راني قلعتها من التيكي. يا حسن، s'il te plaît عمري، وين تعلمتي تهضري français s'il vous plaît؟ ما تقوليش à la base نعرف نهضر. جاسمة، لا، احنا بالعربية une famille. ملي كنا صغار نهضروا بالفرنسي، هذا ما كان، ماشي تعلمتها هكا في l'école ولا لا، ولا في une école privée ولا لا، غير في الدار هكا نهضروا، حنا كاع نهضروا français من بويا حتى لكاع. Bon، عندي بابا وماما يهضروا بزاف français، خوتي يهضروا français كيما انا، تاع حابة تدخليها هكا في وسط هذيك la phrase. حنا déjà les Algériens كاع نهضروا français مخلط بالعربيه. حبيبتي قولي لي وين تنجيك نيشان، parce que باغي نجي من بعد العيد الا كاين grande taille. كاين نادر الريحان، اروحي لي 3 الجاية ان شاء الله ولا الاربعة الجايه، صاي اختي. Mais ما تجينيش النهار تاع الحطه de préférence، باش parce que انا ما نقدرش، انا كي نكون نحط في السلعة ما نقدش نحل على les clientes يدخلوا وانا نحل في سلعتي، فهمتوا؟ مع راهي دخلتني سلعه كبيرة بزاف، une quantité تاع سلعه capable حانوتي كاع يتعمر لي الله يبارك. تسمى الا قلنا نفرزو ونعلقو عادك باش نبدو نبيعو. Mais sinon قبل الحلة ندير معاكم live تشوفوا معايا. La faiblesse ولا العين حق نيشان اختي والله. طهور ان شاء الله. الله يسلمكم الشيرات. les commentaires راهم يوصلوني en retard. لاباس عليك، لاباس عليك، يسلمكم الشيرات. خاصني جلابه noire تاع tous les jours bientôt ان شاء الله. راني درت la commande تاعي في المغرب، راها دخلتني السلعة Odium rouge، مدخليني جلالي بخفاف بعدا. الله الله، ما كاينش جايبه جلابه تاع عرايس بينجي هاد la semaine. Oui si غادي ندخل ان شاء الله، بصح راني متقله شوية على الجلابه البنات، هادو وين خرجنا من العيد وكاع. راه عندي quelques pièces شابين مازال ما حطيتهمش، دوك نحطهم لكم. تعجبني الله يبارك يا عمري. Ma chérie عندك des kimonos؟ عندي كيمونو. كيفاش un kimono تاع بحر ولا تاع دار؟ Parce que kimono كاين les cardigans تقول لها كيمونو، ولا كاين لي كيمونو تاع دار تاع بيجاما، ولا كاين تاع parure ولا كيمونو، فهميني. كاين جوهره اختي بشعال ورينا في ال live درك. شا هما جوهره حور العين؟ انا من ادرا راني جاية لوهران نشري تهلي فيا، Obligé نتهلا فيك كاع الناس ان شاء الله باش تهلا فيا ربي. طب ربي يوفقك امين. Ma chérie مانويلا، ma chérie ne m'oublie pas pour les robes ان شاء الله. واه منيرة شوفي هادو les robes style تاعك، عندي une seule، لا ماشي une seule série pardon، عندي 3 séries، واحدة في ال blanc، واحدة في ال grenat، و une autre couleur je crois bleu roi. المهم هادو les 3 séries كاين منهم style تاعك، c'est presque les mêmes motifs، mais نعرف بلي هذاك هو style تاع حبيبتي باش تكوني بالك. غادي نزيد في الشحن تاعي نزيد les robes midi obligé، ماشي بالك obligé ان شاء الله. Mais pour le moment هادو اللي راني صاي اللي شريتهم تما ووخرتهم على جهة، هادو هما. كاين يعطيك الصحة ميرسي. انا السلام عليكم، راكم حالين درك؟ Oui ma chérie حنا برا عندنا راها معمره الشيرات. او ويشا العمر والكبده ديالي، ويشا ma puce et ma chérie منال trop classe والله ربي يحفظكم. ميرسي منال ma chérie ne m'oublie pas pour les robes. ماشي problème كاع ma chérie. بعد روحي مازال promotion؟ لا ما كاينش promotion، promotion نديرها كي ندخل l'arrivage جديد ندير لكم promotion على هذا اللي يكونوا باقيين les pièces bien sûr، يبقوا des tailles هكا مودرين. قعدت في خاطري تاع انجل diamant perdu شتيها. هادوك هما خلي لي من دروك كل وحده وحده. وينهم فريا اللي خلي لكل وحده وحده؟ راه كاين خيرك يا ربي، غادي ان شاء الله كاع تلبسو. حنوتي لاباس عليك؟ شوفي حوايج هبال ما عندي ما نقول، غير الثمن عاونينا ان شاء الله بربي. مرحبا بك وندير لاختي بخير. وين تجيبي les robes تاع الدار؟ شابين شوقتكم والله vraiment. انا تاني راني je suis sur le feu، راني متشوقة، je suis impatiente باش يوصلوني لخاطر vraiment يستاهلوا، صاي هذا هو وقتهم والله. غير تهليتي بزاف. Merci madame Prestige et la qualité top. Merci ميرابيلا، تلبسيهم بالصحة حبيبتي. سلام، كون ندي عليك جلابات نقصي لي منها please. ما عنديش، ماشي problème. انفاله جليب تاع برد الحال جبتو bientôt، ça y est دايرة la commande تاعي في المغرب. ولي ورينا la robe تاعك. La robe تاعي elle est trop belle، نخاف نوريها لكم من بان. غادي نشوف à peu près نوريكم غير شويه. هادي. هذه. لا لا لا، والو، مش confiance. عندكم في ظهرها الشيرات. المهم la robe تاعي trop belle. يا الله، هذا انت كل خطره تدخلي ال live تاعي دعو معايا نلقى بنت الحلال. ما فهمتش site تاع rencontre هنا. هيا جاوبيني في الخاص اختي. نجاوب حبيبتي. oui، جيبي لنا les robes حجاب يكونوا classe و simples. oui ma chérie، بالعربية دوك نفهمكم. لا بيرلا نينا، بغيت باش نجيب انا كي قعدت ندير في les commandes تاعي وكاع بحثوا لي des modèles تاع des robes حجاب، mais le problème c'est que كاع الحجاب تلقيها manches longues، les robes تلقيهم manches longues، فهمتوا؟ انا هبت قلت بلي c'est bon رانا داخلين للصيف وكاع، انا نخدم على حساب les saisons، c'est-à-dire الصيف نحط demi-manches، في المشتى نحط manches longues، فهمتوا؟ تما قلت بالك غادي نجيب manches longues الناس يحسبوا بلي هذه تاع saison اللي فاتت، ها على هبت وما جبتش، فهمتوني؟ دروك حنبوك جاوبيني، صرت لك على البدعية journée sabot rouge. oui دوك نجاوب اختي لاملوكس. لاملوكس الا ما جاوبتكش ديري un coucou ولا باش message ك يعاود يطلع عندنا. Ma vie privée عندنا la livraison. oui سلام، كاين بيع جمله؟ Bon، pour le moment la السلعة اللي راني دخلتها راني عاشقتها، تسمى pour le moment ما نبيعش الجمله. Ça se peut تجي نبدل رايي، mais راني مدخله غير على حسابي البنات، malgré que بزاف سلعه، mais راني جايبه على حسابي، فهمتوا؟ ورينا اختي الهضرة المغزل. شوكولاته، شوكولاته، رمضان complet وانا نوري اختي، عييت من التورية، بغيت نهضر شوية معاكم تبريدي. الله يسلمك فاطمه. Ma chérie، je veux جلابه noire simple. Bientôt ان شاء الله لينا. oui داخلين جلابه تاع الرندا كخاب. اذا تجيبي خبريني، انا اللي جيتك من تيارت السمانه اللي فاتت كانوا عندي جلابه تاع رندا كخاب، كملوا لي. سلام اختي. سلام امينه نينا. بعثت لك على les robes، ديري لي مالك زينب، ديري لي un coucou ولا un j'aime باش يطلع لي message تاعك الفوق. هذا تاني bloque، ايا la poubelle. اختي هذاك ال sabot rouge بقى في 38 شحال يدير؟ وينه فيهم؟ وينه فيهم؟ منا ديري لي capture ومن بعد كينا بحثي لي في ال privé، منا ديري capture. جلابه هما راها داخله bientôt ان شاء الله. الهمه شوية راني متقله عليه البنات، يعني رايحة beaucoup plus الخفيف. خصني جلابه classe، بغيت نجي عندك تقلي شوية ma chérie، راه عندي quelques pièces يا ربي، راه باقي لي 8 حبات تاع جلابه، فهمتوا؟ تما غير تقلو ولا غادي نحط لكم تصاويرهم، الا عجبتك وحده فيهم profite l'occasion. اختي ما شاء الله عليك، ربي يحفظك. ميرسي ام تسنيم، الله يعطيك الخير حبيبتي، الله يبارك في العطب. Merci beaucoup ma chérie. لوجين لوجين جيبي لنا les tailles منال تعيشي taille كبيرة، les robes تاع عراس ولا قفاطن. كاين لوجين حبيبتي كاين، ربي يعينك امين. Bonne chance et bonne nuit. Merci ma chérie, bonne nuit à toi aussi. Dites-moi s'il vous plaît, vous faites la livraison؟ Oui ma chérie، je fais la livraison. وقتاش تدخلي جديد؟ قلت لكم 3 ولا 4 الجاية ان شاء الله. وين الحانوت تاعكم؟ وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or ولا en face البخشي اللي تعرف بخشي. جاوبيني اختي لام لوكس، دروك راني دايرة ال live après دوك تجاوبك ال admin. هماناش وقتيني فيهم صاي تحمست من دروك انا الثاني والله شابه بزاف. ميرسي نينا. شريت عليك ملايه العيد وبشماق، يعطيك الصحه، وانتي بزاف عاقلة ومواجبه. ميرسي شيلو سويتي، merci beaucoup عمري، تلبسيها بالصحه. نجي عندك ندي الجلابه laquelle؟ كلشي شباب يجي عليك، ما شاء الله عليك. الله يسلمك امينه، merci beaucoup. Les prix ma chérie de quoi؟ وين جايه؟ وهران العقيد، en face Palais d'Or. انا ديت عليك جلابه، كاع هبلوا عليها، والمعاملة top، الله يبارك. ميرسي مريومه، الله يحفظك، بصحتك حبيبه. عندك les jabadeurs؟ Non، pour le moment non. شوقتينا، نوضي ورينا la robe تاعك. شكرا. لا غوزيل، ما نقدرش نوض، طاي ماشي ما نقدرش نوض، غادي يكون نوض جاي شوية تبين les formes et tout، مبغيش في ال live. سلام، عندك جلالي simples يكونوا شابين؟ عندي، mais داخليني bientôt ان شاء الله. هاي فاتحة تسلل واضح. ماشي problème، دوك كمل live نعيط لك. Mais le live enregistré parce que j'ai pas vu les robes. فطنتيني ma chérie، j'ai pas encore ramené هاد les robes اللي نقول لكم عليهم. هاد les robes يوصلوني ثلاثة ولا لي ربعة ان شاء الله. ماشي غير les robes، راه كاين une variété تاع سلعه. قلت لكم les mules، les sacs، les pochettes، les sabots، les sandales، les robes، robe longue، robe midi، robe de plage، les paréos، les ensembles تاع البحر راه كاين ان شاء الله. Même les articles تاع عريسات راه كاين. شيرات العريسه اللي راها تجهز، باغي تدي في التصديرات تاعها صوالح هكا mignons، صوالح شابين، classe، صوالح ما تلقيهمش partout. راه كاين تاني واحد العفاسي، عفاسي عفايس جايين كي البرية تتبلع، تعقلوا عليها البرية تاع الحمام تاع المقامه. ايا هما يجوا كيما هكا، تدي فيهم les dessous تاوعك، تدي فيهم par exemple طبقي فيهم les serviettes تاع intimes ولا visage ولا المهم صوالح trop beaux، savon تاع les mariées راه كاين، même les serviettes intimes راني جايبه. راه كاين صوالح بزاف شابين. قلت لكم les coussins، les jetés تاع العريسات aussi، les nappes تاع لي ديرهم في table de nuit. المهم صوالح بزاف شابين. ان شاء الله غير restez branchés مع خوتكم وغادي تشوفوا البضاعة اللي راها داخلتنا وان شاء الله تعجبكم. ما شاء الله trop classe، merci. ها قولي لي حانوت وين؟ وهران العقيد لطفي، en face Palais d'Or. Les commentaires راهم يوصلوني en retard عليها. S'il te plaît، عندك بدعية pour خطبه شوفه تكون تاع قيمة وشابه؟ Oui، عندي درصاف. انتي يا اللي خفيف تاعك تاع همه، انتي الخفيف تاعك تاع همه. يسلمك عمري، oui bien sûr، حاجة خفيفة وهمية exactement. شحال السومه تاع الجلابه خفيفة وشابه؟ مازال غادي يدخلوني ان شاء الله، مانيش محددة l'arrivage تاع المغرب وين يوصلني، mais pour très bientôt ان شاء الله. عندكم في Point du Jour؟ لا، عندي في وهران العقيد، en face Palais d'Or. Les robes هما اللي ما تخافيش كاع منهم parce que la majorité les femmes متحجبات. Ah bon؟ واه، نجيب لكم، تلاقي des modèles شابين. والله انا ندير بلا cam يورولي كي ما نروحش. Les prix des robes en satin manches bouffantes؟ 14 800. ورينا غاية sabot rouge غاية باش ندير capture. ها ma chérie، voilà sabot normalement هذاك اللي عليه. الله يبارك، كلشي ما شاء الله. Merci ma vie privée. Combien de temps ça me prendra une livraison à طارف؟ طارف تقعد لك maximum 5 jours ولا même pas. الله يبارك، الله يبارك فيكم الشيرات. سلام حبوبتي، طولتي علينا، لهلا غايبكم. C'est vrai، طولت هاد الخطره. ارسلت لك في الواتساب؟ Non، ما تبعتيليش واتساب، ما رانا مديزاكتيفينه. عندك في Point du Jour؟ Non ma chérie، عندي غير في العقيد. ان شاء الله mercredi نجي عندك. Mercredi ماشي هذا شيرات، mercredi prochain. J'ai oublié de préciser la semaine. Mercredi ماشي هذا، صاي جاي ان شاء الله تاع la semaine prochaine. جلابه grande taille؟ ان شاء الله تتلاقي عندي les prochains arrivages. Pour le moment كملوا لي. Top، ما شاء الله، ميرسي حبيبتي. ماني c'est combien العبايات؟ Laquelle عبايه؟ Bon البنات، دروك كنا غير ندردشو، mais maintenant غادي نبدا نوري لكم quelques modèles تاع les robes الا تقدروا. Bien sûr الا ما نديرونجيكمش، ديروا لنا des partages في les groupes باش خواتاتكم يطلع عندهم le live. Sinon انا كنت نهدر، كي كنت نهدر غير هكا ندي ونجيب معاكم، ما نسحقش باش تبارطاجوا لي ال live، غير كي نكون غير نهدر. Mais كي نوريكم السلعه، ماذا بيا باش ديروا لي les partages باش يطلع ال live عند الشيرات الاخرين ويشوفوا معنا la marchandise ولا les tenues ولا les robes اللي راهم disponibles pour le moment. منال، تعقلي على les mots كانيتا وموتشو في رمضان اللي فات؟ الما، انتي شكون حمبوك؟ كانيتا. وياه، ضحكتيني الما داف. قولي لي غير شكون حمبوك، parce que هادي كانيتا هادي. شوفوا، عندي واحد اللقطات نخرج بيهم، بصح باينة بلي ancienne. هداني ربي سامي، مش ندير طبايع بزاف، استعقلت. ورينا بدعيات دروك، صح؟ غادي نوريكم.